لولا فضل الله لكنت أسوأ من حالك التي أنت عليها. إن كنت فقير لولا فضل الله لكنت أسوأ، وإن كنت قصير لك لولا فضل الله كنت أسوأ، وإن كنت دمير لك لولا فضل الله لكنت أسوأ، وهكذا. فكل إنسان يحمد الله على ما أعطاه من النعم العظيمة والخير الكثير، وليستقم على طاعة ربه، وليحافظ على أوامر الله، ولينتهي عن نواهي الله، وليسأل ربه الاستقامة على الحق والثبات على الحق، وليسأل ربه حسن الختام. فهذه الدار دار العمل، أنت فيها وقت مدة يسيرة، والدار أمامك والحياة أمامك، فأمل الحياة الدائمة والنعيم المقيم. أما هذه دار زائلة، نعيمها زائل، وشرها زائل، وخيرها زائل، وفقرها زائل، وغناها زائل، كل زائل. أمامك دار نعيمها دائم وعذابها دائم. اعمل للدار التي نعيمها دائم، واحذر الدار التي شرها وعذابها دائم.